بسم الله الرحمن الرحيم وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية. الله لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. الله ارزقنا يا رب. الله أكبر ما شاء الله. خير ببني. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. الله أكبر. الله أكبر. وإلى السماء كيف رفعت. الله أكبر. سبحان الله الخالق. وإلى الجبال كيف نصبت. الله أكبر. وإلى الأرض كيف سطحت. الله أكبر. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. الله أكبر. ما شاء الله. خير ببني. ما شاء الله. ما شاء الله. نام خدا. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. الله استجيروا بالله. إن